وكوباية البقسماط على الفيجيتار. هنا بقى الفيجيتار براحتك، عايزة تحطي فيجيتار حار او فيجيتار اللي هو العادي براحتك. وهنا ضفت الرز، بس هنا لو هتلاحظوا انا ما ضفتش الكوباية كلها، قلت بس الاول ايه ان انا اشوفها التماسك بتاعها ايه. طبعا قلبتها وخدت كوباية الرز كاملة، وده التماسك بتاعها، اهم حاجة ما تكونش بتمسك في الايد. وابتديت ان انا اصبحها واشكلها بالشكل دوت. عايزة تعمليها كور براحتك، عايزة تعمليها صوابع براحتك، دي الكمية اللي هي طلعتها لي. معلش هو كان المفروض ان انا اوريكم بتصبعوها ازاي، بس اكيد طبعا كلكم شاطرين وعارفين. انا عشان مش عارفة بايد واحدة. هنا جيت طبق الفل ده انا بوريكم ان انتوا ممكن تفرزوها. حطيت الاول كيس بلاستيك من تحت نضيف، وابتديت ان انا احط الصوابع جنب بعضها. ولما خلصت الصف الاولاني جبت كيس تاني، وابتدي ان انا احط صف تاني فوقه. وهكذا بقى، عايزة صف تالت تحطي برضو كيس وتحطي تاني فوقه. بس بلاش ان انتي تحطيهم فوق بعض من غير الكيس، بحيث ان انتي لما تيجي تطلعي من الفريزر ما يبقاش لازقين في بعض. اهو شايفين بالشكل ده، حلوة جدا في الفريزر بقى. تيجي في اي وقت، بتاخد حوالي من دقيقة لدقيقتين في القلي. دي هنا لقيتها حتة بصلة ما كانتش اتضربت تقريبا كويس ولا ايه، فشلتها. بصوا طلعت لي كمية قد ايه. هنا وبعد ما حمرتها، بس انا مش عارفة ليه الاضاءة بصراحة طالعة كده، هي فاتحة عن كده بكتير جدا. يعني كان ظاهر لكم في الصورة الاولانية اللي انا كنت حطاها لكم في بداية الفيديو. هحاول ان شاء الله اظبط الاضاءة دلوقتي عشان نعملها بقى بالدمعة. انا دلوقتي شوية زيت اهم، وقدحتهم واحط عليهم الصلصة. مجرد ما خدت غلوتين كده ضفت واحدة مرقة دجاج، وهضيف من ملح. طبعا الملح مش كتير لان انا حاطه مرقة دجاج، فاللي هو حطيت بس سنة بسيطة تكمل الحدقية بتاعتها، وفلفل اسود. وهضيف بقى الكفتة ليها، طبعا الكمية اللي انت عايزاها. هنقلبها، وهضيف كوباية مية ليها اهو زي ما احنا شايفين كده. وهسيبها بقى لحد ما تتسبك، اغطي عليها واسيبها. اهي هنا استوت. نغرفها بقى وبألف هنا وشفا. يعني بصراحة أكلة اقتصادية جدا جدا جدا. أصلا كيلو سمك البسارية أنا جايباه ب10 جنيه. يعني شوف 10 جنيه عملت لنا أكل قد ايه. والله مشروع مربح جدا لو حد فكر ان هو يجيبها ويبيع. وهي طعمها بالظبط كأني بتاكلي كفتة جمبري. جربوها بإذن الله تعجبكم جدا. طبعا بالنسبة لحجم الصوابع عادي بقى، عايزة تعمليها تخينة عايزة تعمليها رفيعة، دي حرية شخصية ليكي.